السلام عليكم خاوتنا les abonnés تاعنا، toujours مع Plombier Pro. خاوتنا اليوم عندنا ال citerne هادي مونطيوناها، هاي اللي خدمناها système manuel. Bon، احنا دائما نقولو نكررو باللي واش يحب ال client تاعنا نقترحو عليه الحاجة اللي تساعد وهو يخير واش يدير. Bon، هاي ليك ركبنا الموتور هذا، درنا clapet anti-retour هذا باش يعاون clapet اللي هنايا، si jamais يروح clapet اللي هنا ما توليش فيها ال citerne تعمر من تحت. هاي ليك روبيني داري لتحت، روبيني داري الفوق تما. هاي ليك station هادي برونشينا في ال machine à laver، عاودنا les stations هادي ال multicouche. Bon، هاوليك اللي كان تاع ال machine à laver الاول عاودنا مونطيناه. Bon، هاوليك الغطا تاعها درنا الفوق نفس. ما تنساوش تعاونونا ب abonner باش دائما نقدمو جديد. السلام عليكم.